كنت باركة ما عليا ما بيا، تسمع الدادا يا دادا اش هذا؟ ردات خالتي وجاوبات وقالت مع البرد معاناة، وانتم عارفين اللي جا فوقتو ما يتلام كيف العادة. حلقتنا اليوم حلقة ميزة وحلقة حصرية في عالم اليوتيوب، حلقة اللي أكيد غادي تفيد بزاف ديال المتتبعين والمتتبعات، لأنها من أقدم الوصفات ديال الجداوات. حل سحري الكحة، البرد، الربو، ضيق التنفس، الحساسية وغيرها من المشاكل الشتوية. والحاجة اللي زوينة أنها كتعالج السل وكذلك كتحميك من سرطان الرئة. إلا بغيتي تستافدي من الفيديو اللي معنا اليوم أولا تعرفي على الوصفة ديال اليوم، نتمنى انك تبقاي معايا حتى الاخر ديال الحلقه. تابعينا عبر 3 قنوات: وصفات طب البديل والعلاج بالاعشاب ويدخل نفيسه، قناه مهمتي العزيزه، واكيد قناه حلويات عبد المغيث، القناه الرئيسيه اللي كترحب بكم دائما كمتتبعات، خواتات، صحابات وكذلك ناس اللي عزازين. فرجه ممتعه للجميع. الا كنتوا اول مره كتعرفوا على القناه بلا ما يحتاج انني نوصيكم ونقول لكم مرحبا بكم، لان بحال قناتنا ما غادي تلقاو وصفاتها كامله ناجحه 100% من جهه، ومن جهه اخرى وصفات اللي فريمون قديمه وحصريه ما غاديش تلقيها نهائيا، لا في انترنت لا في الجوجل لا في يوتيوب. بحال المثل المغربي اللي كيقول تاتا الغمازه رب دندن زيد طوبه زيد اللبن، وغيرها من الاشياء اللي قديمه ديال الجدوات ديالنا. خليونا من بدندن وندوزو للوصفه ديالنا. المكون الاول اللي غادي نحتاجو كيف ما كتشوفوا معايا هو واحد البيضه. اما بالنسبه للمكون الثاني فوائده كثيره وعديده، بحيث انه كيتعتبر من اهم المواد الغذائيه وماشي سكينجبير وماشي هذاك الشيء اللي على بالكم وبالي. كيفيد كثير للجسم وكيحافظ على الصحة. والحاجة اللي زوينة فيه أنه عبارة على حبيبات باللورية. إيوا عرفتوه دابا ولا مازال؟ أكيد ما هواش هذاك الشيء اللي على بالكم عاوتاني. علاش؟ حيت غادي نقول لكم انه فيه فوائد كثيره وعديده نتعرفوا عليها بعدا، عاد نشوفوا اشنو غادي نديروا في الوصفه القديمه والجديده. ايوا بقاو معايا. المكون ديالنا كيحافظ على الصحة ديال الفم والأسنان، بحيث أنه كيحتوي على مواد مضادة للفطريات والبكتيريا، وكيعمل حتى على تبييض الأسنان. وهنايا كيف العادة غادي نفتحوا واحد القوس مع بعضياتنا، حيت ولفنا نعطيو وصفة في قلب وصفة. غادي نقول لكم الناس اللي كيعانيو من اصفرار الفم ممكن انه يستعملوا المكون ديالنا مع معجون الاسنان، لان فريمون كيعطيها واحد البياض لامع. وان شاء الله باذن الله ندرجوا وصفات به في الحلقات القادمه. كذلك من بين الفوائد ديالنا ديال المكون ديالنا كيعمل على التغذيه والتصفيه والترطيب ديال البشره، لانه كيحتوي على زيوت الطياره، لانه عارفين الاهميه ديال الترطيب بالنسبه للبشره ديالنا في فصل البرد، بحيث ان هذه الوصفه ممكن انك تستعمليها للبشره ديالك الوجه، وكذلك حتى بالنسبه الا كنتي كتعاني من الكحه حتى حاجه ما تضيع، غير شويه عليك وبقاي معايا. ممكن كذلك انه يتخذ مع الياغورت او لا يتخذ مع الورد اللي غادي يكون مجفف او لا العسل الابيض، وكيتوضع على البشره. هادشي علاش قلت لك جوج في واحد، وهاد الفوائد والمعلومات ما غادي تلقيهم الا في القناه. من بين الفوائد ديال المكون ديالنا كيخلص الجسم من الدهون الزائده، واللي اكيد بزاف الناس كيعانيو منها، بحيث انه كيعمل على تخفيف الوزن الزائد. وثبتت مجموعه ديال الدراسات ان التناول ديالو في مده ديال شهر كيعالج مشاكل ديال الربو والحساسيه من جهه. كذلك كيتعتبر من بين المواد المهمه للمعده، بحيث ان الناس اللي فيهم الكحه او ضربهم البرد وكيعانيو من مشكل ديال المعده، غادي نقول لكم خذوا هذه الوصفه جوج في واحد. غادي تنفعكم بالنسبه للمعده، وفي نفس الوقت غادي تنفعكم كذلك حتى بالنسبه للبرد والكحه والريه. كذلك بالنسبه للوصفه ديالنا
كتنفع في امراض ديال القولون، او المكون ديالنا كينفعنا في امراض القولون وكيخفف كذلك الحده ديال الالتهابات اللي كتكون. من بين الفوائد ديال المكون ديالنا ديال اليوم انه كيزول العرق والرائحه الكريهه وكيقلل النسبه ديال التعرق، واكيد درجنا به وصفات اللي لقات مجموعه ديال المشاهدات وكذلك لقات اقبال من المتتبعات في القناه ديال اميمتي العزيزه. وبالمناسبه نبغي نقول لكم الا بغيتوا تشوفوا الوصفه شوفوا كيفاش تخدموا كريم لازاله العرق في قناه اميمتي العزيزه بالمكون ديالنا ديال اليوم. ايوا عرفتوه ولا مازال؟ عارفه بزاف ديال البنات كيقولوا لي وسار بيقولي السميه ديالو وبركه من الهبال. غادي نقول لكم السميه سهله باش تقال، لكن الفوائد اللي صعيبه باش نلقاوها ونستافدوا منها وكذلك نعرفوها. غادي نرجعوا للموضوع ديال الكحه من بعد ما عرفنا الفوائد ديال هذا المكون. ونبغي نقول لكم بان الكحه بعض المرات الا شدات فيكم ولا ما قدرتش لكم هذه الوصفه المده ديال يعني الا تبعتوها واحد المده وما قدرتش فيكم، عرفوا بانه يقدر يكون عندكم ماشي غير كحه وبرد، انما تقدر انها تكون عندكم مشاكل اخرى، ونتمنوا انها ما توصلوش لها بالمره. يقدر يكون عندكم بدايه ديال السعال الديكي، الشيء اللي اكيد ثبتوا الطب من خلال مجموعه ديال التحاليل ومجموعه كذلك ديال الدراسات، بحيث ان الناس اللي مصابين بالسعال الديكي تيعانيوا من مشكل ديال الكحه الحاده وكيرافقها صوت ديال شهيق عفوي يعني كيطلع بحال ديك الشكل ديال النهجه في الوقت ديال التنفس، الشيء اللي ناجم على الانسداد ديال القصبات الهوائيه اللي موجودين في الرئه، واكيد كتكون حتى مشكل ديال الرائحه في الفم اللي طالعه من الجوف. وبالنسبه الا كان عندكم هذا المشكل ديال السعال الديكي اللي اكيد حتى هو كيصاحبوا العطس والسعال المعتدل والحمى اللي اكيد كيظهر من بعد اولا كيتفاقم من بعد اسبوع اولا اسبوعين، نبغي نقول لكم غادي تطبقوا الوصفه الاخرى اللي كنت قاسمت معكم ديال الليمون اللي فايض اللي كينفع النهجه وضيق التنفس، لكن من وراها غادي نديروا كاس من هذيك ومن وراها غادي ناخذوا من هذه تقريبا واحد الكميه معينه وما تشربيش من وراه الماء. كذلك الا كان فيكم عطس كثير واحد وكان فيكم كذلك مشكل ديال البرد وكحه وبحه صوت واكيد مخاطات اللي كتلوحوا من فمكم اللون ديالها متغير، الام في الصدر وغيرها من الاعراض اللي كتظهر غير عاديه على ديال البرد، نبغي نقول لكم ردوا بالكم لا قدر الله يقدر يكون بدايه ديال خلايا ضاره كتنمو في الرئه اللي نتمنوا انها ما تطورش بالمره. وبالنسبه لهذه الحاله غادي يتعالج بالبصل والعسل نتيجه الفوائد او لا اعتمادا على الفوائد اللي كتكون فيها. من بين احد الاعراض الرئيسيه للالتهاب الرئوي هي الحاله اللي تقدر انها تجيكم ثالثه ماشي غير اسمحوا لي ماشي غير يضربكم البرد، هي الكحه الجافه والمستمره اللي كتزاد الحده ديالها في الليل، الشيء اللي للاسف شديد بزاف الناس اللي كيكونوا معرضين ليه بنهار كيضلوا مزيانين ولكن في الليل كتكون كحه جافه، وكيكون كذلك كيكون عندنا مشكل ديال المخاط والسوائل او الطلاخم كيف كنسميوها حنايا بالعاميه المغربيه. كذلك بالنسبه لهذا الالتهاب الرئوي كتصاحبوا باش غادي نميزوه على شيء اخر، الالتهاب الرئوي كتصاحبوا حمى، كتصاحبوا ديك الترعيده اولا كتصاحبوا ديك المشكل ديال اش غادي نقول لكم واش كيقولوا لي داك الراده ديال الحمى البارده والسخونه، كذلك كيصاحبوا مخاط اولا تلاخم كيف سبق وذكرنا. وهنايا كيعرضنا المشكل ديال الانسداد الرئوي المزمن اللي اكيد تثبتت الدراسات انه
فريمون تيكون صعب العلاج ديالو. وهادشي علاش غادي نقول لكم رجعوا للوصفات الطبيعيه، اعتمدوا عليها، قويوا المناعه ديالكم، بحيث ان التهاب الشعب الهوائيه المزمن كذلك تيكون الالتهاب ديال الشعب الهوائيه المزمن والالتهاب ديال الانابيب ديال الرئه وانتفاخ ديال الرئه من بين الحالات اللي كيتم فيها تدمير تام للخلايا الصغيره ديال الرئه او لا في النهايه ديال الرئه ديالنا. كذلك يقدر يكون عندنا هذا الانسداد الرئوي كثيرا من الاحيان الا كنا في شي بلاصه اللي سخونه وكنتعرضوا للبرد. كذلك الا كنا كنعانيو من مشكل ديال السكري، المناعه ضعيفه او لا طايحه. وهنايا غادي ندوزو للمرض الخامس اللي كيقدر انه يصاحب هاد الكحه والبرد، وكذلك هاد المشكل ديال ضيق الصدر وضيق التنفس. يقدر يكون عندنا بدايه ديال مرض السل من بعد ما عرفنا لي ديفيرون او لا عرفنا الاختلافات اللي تتكون في البدايه او اللي عندنا في البدايه ديال الاختلافات اللي كاين عندنا في البدايه ديال كل مرض. غادي نرجعوا للمرض ديال السل اللي بزاف الناس كيعانيو منه، ولكن للاسف الشديد ما تعرفوش، كيظنوا انه غير برد عادي. هو كيف ما تنقولوا مشكل في النظام المناعاتي ديال الجسم او المناعي ديال الجسم كيكون ضعيف جدا، خاصه عند الناس اللي مرضى السكري. وانايا بالنسبه للناس اللي مرض بالسكري كيكونوا اكثر عرضه لمرض السل، لان الجهاز المناعي ديالهم كيكون ضعيف. وبالمناسبه هذه الوصفه ممكن انكم تستخدموها لكم وكذلك تعتمدوها، بحيث ان المرض ديال السل عكس العلامات ديالو عكس الامراض الاخرى اللي كنا شفنا. كيكون عندك فقدان ديال الوزن، كيكون عندك تعب وارهاق شديدين، وكتكون كذلك حمى، كيكون عندك تعرق ليلي او داك العرق في الليل، ومع ذلك عندك الكحه. كيكون كذلك الكحه اللي هي جافه مصحوبه بمخاط وغير ذلك، يعني تكون كذلك تلاخم اللي نتمنى انها يكون عندنا هذا الحل او لا تعتمدوا هذا الحل. كذلك كيمكن انه يكون عندنا هذا المرض بسبب مشاكل في العمود الفقري، وكذلك في الرياض ظهر الى ضربه والبرد. مثلا كنتي غادي على موطور، كنتي في شي بلاصه اللي هي سخونه، كان بزاف وحدك الشرجم حليتي، كانت كليمه في الطوموبيل ونزلتي وضربك البرد، كيضربك مثلا الظهر، كيولي تيتكون من بعد مشكل ديال السل. وهادشي علاش غادي نقول لكم حاولوا انكم تردوا البال لراسكم، هو الاهم. هنايا فصلنا الاسباب ديال الكحه، ديال البلعوم وكذلك مشكل ديال الاعراض ديال امراض اخرى. الاعراض ديال امراض اخرى اللي تقدر انها تكون تسبب لينا هذا المشكل ديال الكحه وديال السعال. غادي ندوزو باش غادي نكشفوا على هذا المكون اللي غادي يحل لينا هذا الشيء كامل، وغادي يهنينا من هذا الشيء كامل، واللي اكيد ذكرنا هذه الفوائد كثيره ديالو، وقلنا بانه عباره على بلاورات اللي عباره على حبيبات، واللي اكيد متواجد في كل دار وبيت وفي كل كوزينه. ولكن عمر شي سيده ما حاولت او لا بغات كيف ما نقولوا كدير به وصفه ديال الحلويات، ولكن ما كتقدرش نهائيا انها دير به وصفه علاجيه. بالنسبه لهذا المكون ديالنا هو المستيكه او ما يسمى بالمسكه حره. وهنايا غادي نوقف عند واحد النقطه، وغادي نقول لكم حاولوا انكم تستعملوا المسكه حره، ما تاخذوش بالمره الصلبان، ما تاخذوش بالمره هذا المسكه اللي كتكون مزوره او لا رميه، بحيث انها راه ما فيها تا فائده بالمره. حاولوا ما امكن انكم تعتمدوا او لا حاولوا ما امكن انكم تخليوا عندكم درايه بالمواد اللي كتاخذوا، وخذوا مواد اللي كتكون جد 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 طبيعيه.
حيت حتى ملي كنستعملوا اشياء طبيعيه كنقدوا اننا نتحكموا في المناعه ديال الجسم ديالنا، كنساعدوا المناعه ديال الجسم ديالنا باش غادي يتعالج اولا باش غادي طاكي على راسها، وكذلك الجسم ديالنا باش غادي ديفونسي على راسو. هادشي علاش كنقول لكم حاولوا انكم ترجعوا للتغذيه الطبيعيه، وحاولوا انكم ترجعوا للبصاره، الفول، وكذلك الحسوه ديال الشعير، الحسوه ديال الماش اللي اكيد تقاسمناها معكم، كذلك باداز ديال الذره، شي حوايج اللي كانوا كيستعملوها والدينا وجدودنا، وكذلك القرنينه وغيرها من الوصفات اللي كانوا كيستعملوا الوالدين ديالنا. الحليب والبيض وحب الرشاد اللي معروف الفوائد ديالو، كذلك كانوا كيديروا هذوك الكويرات اللي كيقويو المناعه، وان شاء الله باذن الله الا بغيتو اننا نخدموهم مع بعضياتنا في الحلقات القادمه باذن الله. اسمحوا لي في النعاس، العيا والتعب، العيا والتعب، العيا والتعب بالمعقول. واخا بيني وبينكم بدينا سلسله ديال البني وسلسله ديال حوايج اخرى، مشينا في طريق اخرى، ولكن ماشي مشكل، احنا غادي مضاربين مع الوقت الى ان يرث الله الارض ومن عليها. ياك بارك علينا من الحديث وبارك علينا من الجماعة. الفوائد ديال المكون عرفناه، وكذلك الاسباب ديال الكحة والسعال اللي كيكون في الليل واللي كيشد بزاف الناس وما تعرفوش، حنا فصلناها وديال اكيد واكيد فصحنا عليها. بقات لينا حاجه واحده، هو الوقت ديال الاستعمال ديال الوصفه والطريقه ديال الاستعمال. طريقتها سهله مهله، غادي تاخدي معايا المكونات اللي سبق وذكرنا، غادي تخلطيهم وتضربيهم وتخليهم واحد المده، الشيء اللي كيخلق اولا اللي كيخليهم انهم ينسجموا، تعطي فيهم كذلك هذيك المروره ديال باقي المكونات. بالنسبه للبيض حاولي انك تاخدي البيض بلدي، ما تاخديش الرومي، ما تاخديش البيض الفلاحي، وردي بالك لانه كاين بيض فلاحي اللي كيشبه البيض البلدي وهو ماشي بلدي غير فلاحي. هذه من جهه. من جهه اخرى حاولي ما امكن انك تاخدي بيض ديال الدجاجه بياضه، وفي نفس الوقت ديال الدجاجه اللي تكون سارحه في العربيه، يعني مستافده من هذوك المكونات اولا من هذاك الشيء اللي كاين في الارض او خشاش الارض. هكا كتكون عندك هذيك البيضه بجوده عاليه وفي نفس الوقت فائده كبيره. من بعد ما غادي تاخدي المكونات وتخلطيهم، غادي تضيفي عليهم واحد البعض بضع قطرات ديال الروح ديال الفليو اللي اكيد كتباعوا، اللي موجوده في مجموعه ديال المحلات التجاريه وكذلك المحلات اللي كتبيع هادشي ديال المواد التجميليه والمواد العشبيه. يعني ما تاخديش اي وحده كاينه، خدي اللي جايه من السعوديه. من بعد ما غادي تخلطي ديري قطره او جوج ما تفوتيهمش فقط. من بعد ما غادي تخلطي شوفي معايا غادي تحصلي على بحال هاد الخليط في الشكل ديالو. الشيء اللي غادي يخليه اول شيء منسجم ومندمج، وشيء اخر اللي غادي يخلي الريحه ديالو شويه مجهده اللي غتقتل لك البكتيريا اللي كتكون معشه في الصدر ديالك وكذلك في الريه وكذلك القصبات الهوائيه. صدقني بحال هاد الوصفه ما غاديش تلقاي، وبحال هاد الفيديو ابدا ما غادي تلقاي، لانه فريمون فيديو شامل كامل وعنده مصداقيه 100%، ووصفاتنا ما كاينش بحالها. ما بقى لي الا نودك ونقول لك شكرا خاص على المتابعه، والى اللقاء في الحلقات القادمه.